السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم باذن الله غادي ندير لكم un biscuit roulé au chocolat نديروه للناير نفرحوا به ولادنا ان شاء الله. نعطيكم المقادير. عندي هنايا 4 حبات بيض، وعندي هنايا 6 مغارف تاع سكر بالميزان 150 غرام. هنا عندي 200 غرام فرينه، هي تعطينا 10 مغارف فرينه. عندي وحده خمارة تاع كاطو. عندي هنايا 3 مغارف تاع كاكاو. عندي هنا تاني 3 مغارف تاع حليب، ونديرو 2 مغارف زيت. وهنا عندي نكهة البندق، وهنايا عندي شوية ملح ومغرف كبيرة تاع la vanille. نبداو على بركة الله. بسم الله، نبداو بالبيض. هذيك المغرف تاع la vanille وشوية تاع الملح، نديرو داك السكر ونبداو نضربو به. بعد ما بيض الخليط تاعنا نزيدو هذوك 2 مغارف تاع زيت هكذا، نضربوها. نزيدو هذوك المغارف تاع الحليب اللي درناهم تاني، ديرو غير نصهم، ضربو ومن بعد نزيدو نكملو. نديرو هذاك تاع البندق شوية برك، الكاكاو، نحلو هذيك الخماره نديروها في الفرينة تاعنا هكذا، نخلطوها ونزيدو نديروها، نديرو هكذا ومن بعد نعاودو. نكملو الفرينة اللي عندنا. بعد ما كملنا البسكويت تاعنا نكونوا جبنا plat اللي في الكوشة، نديروا له الزيت من تحت، نديروا papier cuisson ونبداو نحطوه فيها. تفرشوها هكذا مليح ب la spatule، تسقموها على حسب البلاطو تاعنا، ديروها هكذا البلاطه. نكونوا سخنا ال four مده ربع ساعة ولا 20 دقيقة على 175 درجه من قبل، ونديروها طيب. وكي غير تنشف نديرو بال cure-dent، غير نشوفوها نشفت شوية نخرجوها، ما نخلوهاش طيب بزاف باش ما تكسر لكمش. مادام درنا البسكويت طيب، دوك حنا واش نديرو؟ هنا عندي 4 مغارف تاع ماء، نحطوهم في كاسرونه صغيرة. نديرو 2 مغارف تاع سكر كبار، ونديرو مغرف صغيرة تاع قهوة تاع la vanille هكذا، ونديروهم هكذا على النار. كي يغلو نطفو عليهم. بعد ما غلا نجبدوه، نديروه في كاس هكذا ونخلوه يبرد على جهة. دروك نبداو المرحلة تاع la crème pâtissière. غادي نديرو هنا عندي كاس هذا فيه 250 مليلتر تاع حليب، نفرغوه هنايا ونديروه فوق الغاز يسخن. بعد نديرو عندنا 2 حبات بيض، عندنا مغرف مارغرين، عندنا هنا 3 مغارف مايزينا، وعندنا 4 مغارف سكر، وعندنا مغرف تاع قهوة la vanille. دوك نبداو على بركة الله. البيض نديرو هذيك la vanille، نديرو السكر، نضربوه. بعد نديرو هذيك la maïzena، نضربوها ندخلوها كاع. هكا. دروك نديرو هذاك الحليب اللي سخن، نديرو النص هنا والنص نخلوه فوق الغاز، ونزيدو باش ما دناش la maïzena les grumeaux، نحلوه مليح هنا. ونعاودو نرجعوها في la casserole هكذا. نبقاو نحركو حتى اللي تبدا تقدم. بعد اللي طابت لنا نديرو فيها هذيك المغرف تاع مارغرين، نخلطوها مليح. بعد ما كملناها نديروها هنا ونخلوها، نغطوها papier film ونخلوها تبرد كاع complètement، لازم تكون كاع باردة. ومن بعد نروحو la crème chantilly. باه نذوبو الشيكولا نسخنو الحليب هكا مليح، يسخن مليح. نديرو شوكولا هنايا، انا عندي شوكولا تاعنا تابليت قطعتها هكذا، ندير فيها حليب سخون بزاف باه تذوب، ونزيد شوية في هادو فاني chocolat blanc هكا هكذا، نحرك ونخليه يذوب، تذوب كاع. نزيد هنا هاني نحركها نخليها تذوب. دروك نروحو نديرو la crème chantilly. عندنا هنا 250 مليلتر تاع حليب، اللي شوف الكاس ماهوش معمر باقي له غير شوية، ونديرو كيف كيف معاه، نعبرو كيما عبرنا حليب نعبرو la crème chantilly poudre، نحطوها، وندير نص مغرف كبيرة تاع la vanille، ونبقى ندرج. بعد ما طلعنا la crème chantilly دروك نديروها، نقسموها en deux. دوك نوريكم كيفاش نقسموها. هنا نقلع شوية نصها هكذا، هذا النص تاعها. دوك الشيكولا اللي ذوبناها نديرو فيها غير مغرف، غير هكذا باش تعطينا، ماشي ما تجيناش كاع شوكولا، تجينا شوية بيج هكذا برك هكذا، ونخلطوها. هذه اللون المطلوب تجينا بيج. هذه نخلوهم de côté يبردوا، ومن بعد نروحوا للبسكويت تاعنا. دروك كيما قلت لكم دائما عندكم torchon اللي تخلوه les biscuits roulés، ندوه شوية نفرشوه هو الاول هكا، من بعد نديرو papier cuisson. احنا راكم تشوفوا رانا جبدنا البسكويت تاعنا، نديرو له papier cuisson هكذا من فوق، نعاودو نقلبوه هكا ونحولو هذاك اللي طاب فيه من تحت. دروك نرولوه ونخلوه يقبض la forme ويبرد لنا حتى يبرد complètement. انا راه عندي هنا شوية راه دافي، نزيد نخليه يبرد مليح هكذا، ونخلوه كما قلت لكم دوك les crèmes تاعنا حتى يبردوا كامل complètement باش نجو نعمروا البسكويت تاعنا. بعد ما بردوا لي les crèmes تاوعي، دروك نخلط هاد la crème pâtissière شوية مع هادي، هكا خلطتها، نحطها على جهة، ونجيب الالومنيوم نفرشو هكذا، نجيب ال roulé تاعي نحلو، نحلو هكذا باش نشربو بهذاك ال sirop اللي خدمتو ساع هكذا كما راكم تشوفوا، نسيو نشربوه كاع من الجوانب تاعو. هكا نديرو فوقو كاع هذيك la crème اللي خلطناها. voilà طب كملناها، نديرو هكذا ونحو هذا بشوية ونبقاو نرولو فيها. هكذا نجيب انا عندي هذا باش نحط فيه. نحطو الجهة اللي محلولة دائما نحطوها هي من تحت هكذا. هكذا نجيبو نحطو عندي في هذا الصينية هكذا. هكذا نجيب la crème chantilly اللي درت فيها الشوكولا ساع ونبقى نديرها من الفوق. voilà من بعد ما ليسيناها هكذا ب la crème هذيك اللي من الفوق نديروها تبرد لمدة نص ساعة في فريجيدير ونعاودو نرجعو لمرحلة اخرى. voilà بعد ما بردنا فاتت نص ساعة عندي انا نوري لكم هنايا بشرت شوية شوكولا، زعما درت لكم roulé بابسط صوالح تلقاوهم من في الدار عندكم تلقاوهم. وهنا عندي des biscuits هادو وهذا الحلوة تاع التوت اللي نقدر نديكوري بها ديكور خفيف وصايب. هنايا عندنا شوكولا راني مذوبتها، ونعطيكم برك نصيحة باللي لازم تكون باردة ماشي دافيه، باردة خاطر الا كانت دافيه غادي تذوب لكم كاع la crème. غادي نبداو على بركة الله. نكوفروها كامل بالشوكولا تاعنا غير بشوية. voilà بعد ما غطيناه كاع باش الطبقة هذيك تاع الشوكولا نجيبو هذيك الشوكولا اللي برمناها نديروها منا هكا، نزيدو côté هذا اللي منا معليش كي طيح تريكوبيرا من بعد، نزيد غير شوية قويش هكا. donc عندي هذيك الشوكولا البيضاء نديرو هكا غير هكا عشوائيا هكا باه يجي الديكور شباب هكذا. voilà غير بابسط الحوايج ما عندناش صوالح بزاف. عندنا هذا البسكوي نديروه له هكا، وعندنا هذا حلوة تاع التوت، هكذا simple ما فيهش صوالح بزاف. ودوك نشوفوه في طبق التقديم. هاوينا ال biscuit roulé تاعنا راه واجد. نتمنى يكون عجبكم، ديروا لي اشتراك في القناة، وعام سعيد ان شاء الله، كل عام نتوما بخير.